السلام عليكم. اليوم رانا رايحين نعملو سمورز هي الكوكي عادي كيما اللي شفتوا في التصويره اللي وريت لكم قبل. هذه مليحه بزاف كي يجيكم ضيف ولا مانيش عارفه انايا حاجه في مناسبات هكذا يكون ما عندكمش ما درتو حتى حاجه، يعني توجدوها في رمشه عين. وريكم كيفاش. شدوا الصحن، شدوا كراكرز معناتها هو الجاتو داير هكذا. هادو اسمهم كراكرز كما راكم تشوفوا هنا. راح نقطعها على 2 هكذا دايره شغل جاتو. من بعد نحطوا لها حبه تاع مارشميلو هو تشولاش، والله ماني عارفه كيفاش تسمى في الجزائر، ممكن واسمها السما ولا مانيش عارفه ايش يسموها بالعربيه. المهم دايره هكا دايره شغل التشولاش. راح نعمل لكم طريقه كيفاش انا رايحين نعملو هذه. من بعد راح نضيف لها الشيكولا هيرشيز، اي شيكولا تحبوا تضيفوا لها. انا راح نقسمها، نستعمل فقط 3 تاع تابلت هكذا. نحطها هنا. راح نضيف لها مارشميلو، نحطوها من الفوق، نحطوها داخل الميكرووند لمده 15 ثانيه يعني 15 سكوند. هذا فقط، هذا مكان يعني 15 seconds داخل الميكرووند. نغلق عليها ونخليها فقط 15 ثانيه حتى يطيب هذاك المارشميلو، حتى تشوفوه تنفخ. من بعد نحيوها. هكذا كما راكم تشوفوا راه يبان منفخ هذاك المارشميلو. دوك انا راح نحيها كما راكم تشوفوا. دوك راح نضيف لها النصف الثاني تاع هذاك كراكرز. كي نضيفوهم راح نعبسوا شويه عليها هكذا. اذا هكذا كما راكم تشوفوا. هادو اسمهم سمورز. هادو بزاف ملاح، يسلكوا كي يجيكم ضيف ولا اي واحد يعني هكا في المناسبات، حتى في العيد يعني مزروبين توجدوهم وتحطوهم ضياف يجوا بزاف بنان. تخرجوا لا بلاج ولا كي تروحوا للبارك ولا مليح تستعملوهم تديوهم معاكم. ان شاء الله تكون عجبتكم هذه الطريقه تاع اليوم، ولا عجبتكم عليكم غير تشاركوا في القناه تاعي، ديروا جيم لهذا الفيديو هكذا باش يلحقكم جديد ان شاء الله. والسلام عليكم. كراكرز يعني اذا هنا كما راكم تشوفوا راهي طاب